بسم الله والسلام عليكم يا أغلى ويا أحلى متتبعات الغاليات. أصبحنا وأصبح الملك لله. هنا البنات نهار جديد، نهار الثالث. فقت مع الصباح كما كنقول لكم دائما. كنطلع على هاد البلاصة اللي كنشوف فيها الخضوره وكيبان لي تما la piscine. راه كتبان لكم البنات هذيك الزرق كيبان لكم la piscine، وكنبقى نشوف هاد المناظر وكنبقى نستنشق هاد الهواء النقي، وكنطلع على هاد الخضوره وعلى هاد المناظر، وكنبدا يومي بطاقة وحيوية وبكل حماس. كما قلت لكم فيديوهات غيكونوا رائعين وغادي تساراو معايا ان شاء الله. هنايا كان شوية ديال البرد، كيبان لكم شوية الجو مغيم. هنا البنات قبل ما نمشي نوجدوا الفطور غادي نفطروا في الدار، وحتى الغدا البنات غادي نتغداو في الدار وفي الليل، حيت غنمشيو لواحد السهرة اللي زوينة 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 بزاف البنات. وهنا كما كتشوفوا كنطلع على هذه الاطلاله الرائعة اللي كنفتقدوها في مدينة كازا. ما كتطلعش على شي حاجة خضراء اللي كتسرح عينك، يعني كتطلع كيبانوا لك الديور. ايوا المهم البنات انا شاركت معكم نهاري كيفاش دوزتو. هنا البنات من بعد ما انني غسلنا وقديت اموري وقديت فراشي، هنا دزنا البنات وجدنا الفطور. هاد المائدة اللي كتشوفوا اكثر من رائعة، هاد الخبز بالبيض شكون البنات اللي كيعجبوا بحالنا، ال cornflakes، الملوي، البطبوط، الزبدة، ال fromage، beurre كيري، الفرماج حمر البنات. هنايا قدينا الطبلة باش ان شاء الله نجلسوا نفطروا. وغادي نمشي البنات للجمع الفنا، غادي نركب البنات في الكوتشي كما كتشوفوا. شوفوا هنايا البنات تبارك الله، هنايا حدا جامع الفنا كيكونوا الكوتشيات هنا مصافين البنات. هذا مسكين عيا ولا ما عرفتش البنات ما قدرش ينوض. هنا البنات اختارينا واحد الكوتشي غادي يخرجوا لينا اللي غادي نطلعوا فيه وغادي نمشيو البنات نتسارى، غندير واحد الدورة. بالنسبة للناس اللي عمرهم ما ركبوا في الكوتشي تبارك الله البنات راه زعما هنايا البنات كما قلت لكم طلعنا ركبنا في الكوتشي. بالنسبة لبنات الكوتشي الحمد لله، مهم كانت الجولة زوينة، شفنا المناظر زوينة من على الكوتشي، واخا شوية ال prix طالع باش كيضرب بك البنات الدويره. كانت 180 درهم دايرين الطريفة اللي هي 3600 باش كيضرب بك البنات الدويره من جامع الفنا، كيدور على المامونيه وكيدور على القصبة وصافي، كيدور وكيرجعك البنات لنفس البلاصة. المهم واحد الدورات اللي هي شوية ماشي زعما قصيرة شوية طويلة، كيديك 180 ما كيحسبش للشخص الواحد. مهم سواء كنتو جوج ولا ثلاثة ولا واحد، الطريفة هي 180 درهم باش يدير بك هذيك ال tour صافي. هنا كان ركبت في الكوتشي كما كتشوفوا. تبارك الله مدينة زوينة، نقية، ضربنا دويره. وصافي. هنايا البنات راني راكبه وراكبين معايا، المهم راكبين معايا الناس اللي غي تما دايرين دويره. وهنا شوفوا البنات الجو كيفاش داير، هنا كان الجو شوية مغيم بحال حالة الشتا، كان شوية البرد وصافي الحمد لله. كان هذا هو نهار الثالث، شاركته معكم بكل حب. كنتمنى يعجبكم la vidéo، وكنتمنى البنات ديروا لي واحد like واشتراك. شاركت معكم السفرية كاملة، مع العلم بانني كل نهار كنت كنصور لكم فيديو وكنخلي فيديو خاص باش نحطو لكم، ولكن كنقص منه باش تجي غير هذيك 12 دقيقة 13 دقيقة حتى ل 10 دقائق 8 باش ما يجيكمش الفيديو ممل. اما انا النهار كنت كنصور فيه بزاف تبارك الله، راه واحد la vidéo لقيت فيه 26 دقيقة. هنا البنات الصباح من بعد ما فقنا وفطرنا جيت ضربت الدويره هنايا في الكوتشي في جامع الفنا. من بعد البنات مشينا تغدينا في الدار وجدنا الغدا كما كتعرفوا، دينا معنا بعض الحوايج. وفي العشية البنات مشينا لواحد السهرة اللي كانت رائعة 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 بزاف، ولكن هذا النهار البنات انا غنقسمو لكم على جوج، حيت السهرة كانت فعلا vraiment كانت زوينة بزاف، ما غاديش نقدر نفلتها لكم. قسمت لكم هذا النهار على جوج، شاركت معكم البنات الدورة ديال الكوتشي، شاركت معكم البنات الغدي وشنو درنا، وغنشارك معكم فاش كنت كنلبس البنات فاش مشينا للبلاصه اللي غادي نحضروا فيها للسهره، ولكن ما غنشاركش معكم السهرة حتى الفيديو المقبل ان شاء الله. هنا البنات من بعد ما درنا وداكشي كان خاصنا الماء تقاده وخاصنا شي حاجة، جينا هنايا البنات المرجان ديال مراكش صافي، خدينا داكشي اللي خاصنا الماء وجينا هنا البنات. وجدنا الغداء. هنا كان البنات الزعلوك درنا ليه السلوفان باش يبقى سخون بما طاب لينا الحوت. كما شفتوا الحوت كان البنات جبناه مصايب. هنايا القوق. صافي هذا طبسيل اخر ديال الزعلوك، وحطينا طبيصلات صغار باش نهزو الزعلوك ونحطو حدانا، والخيار مدور وقطعنا دوائر. والخبز الحمد لله، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وهنا البنات الحوت اللي شاركت معاكم اللي كان في ال congélateur، غير رشينا البنات درنا ليه الدقيق ورشينا غير بالزيت ودخلناه في الفرن. وكتبان لكم تما واحد الزلافه اللي فيها البنات واحد طريفه الحامض وشوية الماء باش يحيد الريحة ديال الحوت من الفران. وهنايا البنات اللوبيا اللي جات زوينة، وكان هذا هو الغديوه ديالنا، زعلوك الحوت. وهادشي الحمد لله كان الخير، اللهم لك الحمد. هنا البنات فطرنا في الدار وتغدينا في الدار، حيت غنمشيو للسهره، غنسهروا وغادي نتعشاو في السهرة. بالنسبة للناس اللي غادي يسولوني على هذيك البلاصة، ديك البلاصة البنات سميتها شي عالي فونتازيا، يعني شي عالي فونتازيا، ديروها في l'application ولا GPS. شوفوا البنات هنا اللوبيه جات لذيذة بزاف. وكنقول لكم البنات زوينة السهرة، غنشاركها معكم ان شاء الله كاملة. بطبيعة الحال غنختصر لكم، ولكن غنخلي لكم فيديو خاص بهاد السهرة باش ما نفلت لكم حتى شي لقطة. هنا كنوريكم البنات شنو لبست للسهره، كما كان الحال كما قلت لكم كان شوية البرد. لبست البنات هذا التريكو بحال هكا col، ودرت البنات هاد سميتو، درت البنات الشال ديالي. وهنا دركت لكم صاحبتي كانت دايزه ما شافتنيش كنصور وصافي. هنايا هذه كانت اللبسه ديالي، شال وهذاك التريكو، وديت بطبيعة الحال البنات هذيك ال capuchon الغليظة ديال الجيلي ديتها الا جاني البرد ولا شي حاجة. وهنا كنقول لكم coucou، كنقول لكم احبكم جميعا، وكنتمنى تستمتعوا معايا. وان شاء الله غندير لكم فيديو خاص فديك الشيء عالي، غادي يعجبكم الحال البنات بزاف. هنايا كانت الطريق، كنا شادين الطريق باش نمشيو ليها. هادشي عالي فونتازيا البنات. الجهة الاخرى فين كاين الاوطيل، تما فين كان كيدار العرس ديال لاله العروسة، تما فين كان كيتقام العرس ديال لاله العروسة. واحد المنظر حمقني واعر. هنا البنات الدخلة ديال هذيك السهرة، شوفوا تبارك الله المناظر، وهنا يدير الاضواء وشاعلين ديك الاضواء. وكانوا هنا البنات الخيل، يعني الدخلة كيدخلوك بالخيل، وغيبانوا لكم البنات الكيران تاع ال touristes، بزاف تاع ال touristes اللي جاو هاد البلاصة. صراحة اول مرة كنجي ليها، فيها داروا لينا فيها الخيل، ما نحرقش لكم المراحل. فيها الماكلة، واخا كانت الدخلة شوية غالية. الدخلة البنات باش كتدخلي ب 500 درهم باش كتاخدي ال ticket ديالك 500 درهم، ولكن في الاول صراحة جاتني شوية طالع ال prix، ولكن من شفت هذاك الشيء لداخل وحضرت لهذيك السهرة، والله البنات حتى كتستاهل هذيك 500 درهم. هنا كنقرب لكم كنوريكم الخيل، وهنا les touristes البنات هما غيبانوا لكم بزاف تاع الكيران ديال ال touristes كيدخلوا. صافي هنايا البنات كما شاركت معكم نهاري، ها هو كيبان لكم هذا البنات الكار ديال ال touristes. شاركت معكم نهاري لكم بلا زواق بلا نفاق، شاركت معكم نهاري، بغيت نمتعكم في هذه الجولة اللي درت، وحاولت انني ما نقطع لكم حتى شي مرحلة. صافي هادشي اللي كاين البنات. هنايا ان شاء الله كما قلت لكم خرجت الصباح، فطرنا، تغدينا، هيئنا نفسنا باش نجيو السهرة. هذه البنات هي السهرة كما كنقول لكم تبارك الله الدنيا عامرة. هذه الساحة كاملة البنات راه ما تقدروش تحدوها بالبصر ديالكم، غير الدخلة وداكشي بحال شي قصر باش عاد كتدخلي للبلاصه ديال الحفل. وان شاء الله الفيديو القادم البنات ترقبوا، غندخلكم البنات للسهره وغنشارك معكم واحد الجو اللي كان زوين بزاف، عمره ما غادي يتنسى، غيبقى مرسخ ليا في الذاكرة، بالخصوص بانه فيديوهاتي غيبقاو في القناة، زعما غيبقاو دائما. هنا كنوريكم راه الناس كيجيو تبارك الله ما شاء الله السياح. هنايا البنات الخيل، كتدخلي من حدا بحال هكا الخيل. وصافي كان واحد النهار اللي دوزتو زوين الحمد لله. كان هذا النهار الثالث في هذا في مراكش، والحمد لله الله يدومها نعمه. ونتلاقاو في الفيديو القادم. بقاو وهنا البنات كنقول لكم بقاو مع la vidéo، انتظروا الفيديو القادم باش تدخلوا معايا للسهره. اضرب لكم موعد في الفيديو القادم. مع السلامة اخواتي الغاليات.